الحمد لله على هذه التذكيرات وهذه التبشيرات والإنذارات المتعلقة بحقائق الإسراء والمعراج وصاحب الإسراء والمعراج، وكل تبشير صحيح لجميع المكلفين صدر على لسان نبي أو رسول أو على لسان خليفة لهم على ممر العصور إلى ليلتنا وما يصدر بعدها. كل إنذار صحيح من العلي الكبير موجه للمكلفين صدر على لسان نبي من الأنبياء أو خليفة من خلفاء الأنبياء في عصر من العصور إلى ليلتنا وما بعد ليلتنا هذه، فإنما هي آثار أنوار نذارة النذير وبشارة البشير السراج المنير محمد المكتوب اسمه على العرش بجواري وجانبي اسمي رب العرش الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. وكل الإنذارات والتبشيرات غير هذه التي ذكرنا أحاديث خيالات وضلالات وباطل يصدر من ذا أو من ذاك، ولكن من لم يعرف قدر إنذار القوي سلط عليه إنذار الضعيف فلعب به الغوي. من لم يعرف قدر تبشير الغني سلط عليه الانخداع بتبشير الفقير فهوى إلى عذاب السعير. الإنذار إنذار الله والتبشير تبشير الله، ولا يملك الحكومات ولا الدول ولا الهيئات تبشيرا ولا إنذارا لنا حقيقيا عظيما ثابتا غير ما أنذرنا الله وبشرنا الله. لا يملكون إنذار ولا يملكون بشارة، يملكون خيال ويملكون وهم ويملكون ظن يبنون عليه حضاراتهم وقيمهم ويتصارعون عليه ويتحاربون عليه. يرسلون إلى الأمة المسلمة على قدر غفلتهم بالله إنذارات يصدقها من يصدقها ممن ضعف تعظيمهم لإنذارات الله، وتبشيرات يصدقها من هذه الأمة من يصدقها على قدر ما ضعف تعظيمه لبشارات الله، فيلعبون بهم ويتخذونهم عناصر لضرب بعضهم البعض وإيذاء بعضهم البعض وتخريب ثرواتهم لغير ذلك. وتمضي السنون وكما قلنا ما يعملونه في الغير يعمل بهم، لأن المكون واحد والخالق واحد ينصف معاني دقيقة بين عباده في الدنيا ثم يقيم العدل والقسط ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. ما يفعلونه بحول يرجع بينهم. عادوا بين الإخوان، عادوا بين الأقارب بأنواع من المسميات، ساعة بولاءات وساعة بحدود وساعة بقوميات وساعة بمذاهب إلى غير ذلك مما تلعب به السياسة في الناس، فيحصل العداء بينهم ويهددون الأتباع ومن يسمونهم الحلفاء معهم بتهديدات. ما تمر الأيام إلا وهم يهددون بنظيره من عند نظيرهم، كافر مع كافر،
ظننتم أن رب المؤمنين غافل؟ ظننتم أن رب المؤمنين نائم؟ ظننتم أن رب المؤمنين عاجز؟ ما تفعلون يفعل بكم، وقد قلنا ذلك من سنين، وقاله من قبلنا، قاله ربنا، قاله نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ثم ما كنتم تضحكون به على كثير من حلفائكم المسلمين أنهم لا يملكون أمام التصرفات منكم إلا الندب والشجب والاحتجاج بس، هم يتحركون. يكون اليوم منكم، يضربكم صاحبكم يضربونه، وننجو بنشجب ولا شي حركة. ايش الحاصل؟ يبدأ الجزاء جزاء وفاقا، وعدد الدماء التي سفكت في بلاد الإسلام من أطفال ومن نساء ومن عزل عن السلاح ومن مدنيين لابد مثلها وأضعافها تسفك من دماء أبنائكم. هذا ما يعجل في الدنيا والحساب مقبل. يا ويل من لم يؤمن منكم، يا ويل من لم يتب منكم. إن صاحب الإسرى والمعراج جاء بغير منهاج قويم من غير اعوجاج، فيه الشفاء وفيه الدواء. وما وصلت أيديكم إلا للذين لم يحسنوا استعمال دواءه ولم يقوموا على منهاجه. ومع ذلك ففي الأمة من لم تزل قلوبهم وأرواحهم متصلة بسر هذا المنهاج من غير اعوجاج، وسيعزهم الله وإن أبيتم، وسيظهرهم الله وإن كرهتم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فخير لكم ولا تزال الدعوة مطروحة أن تنتهوا عن كفركم وعن شرككم. كان الدواء لأزماتكم هذه أو ما عانيتم قبل أيام في بعض دول أوروبا من الريح التي شلت سيارات عليهم ورفعت عليهم أشجار، مظهر نموذج من قوة القوي. ولو فتح عليهم أكثر لقلعت ديارهم، وإن كان فيها تكنولوجيا، وإن كانت مسلح، وإن كانت من حديد، القوة لواحد، القوة لواحد. هو الذي أسرى بمحمد، هو الذي أسرى بمحمد. ونأسف على قلوب معنا في الأرض قمة الأخبار عندها تقول إيش حصل في أوكرانيا، وإيش بين روسيا وأمريكا، وإيش في الضجة في العالم الأوروبي. لكن والله عندنا أشرف الأخبار أخبار الإسراء والمعراج، أخبار القلوب مع الله، أخبار زيارة هود، أخبار رمضان والاستعداد له. وسوف يرون من اشتغلوا بذي الأخبار ومن اشتغلوا بتلك، من الناجح، من الرابح، من الفالح، من المستفيد. ماذا عندهم؟ كفار لابد أن يقودهم كفرهم وتنازعهم إلى التنافس الذميم وإلى التقابل الذميم وإلى الحرب الذميم. لابد أن يقودهم، أمر حتمي، سنة الله في الكون، سنة الله في هذا الوجود وفي هذا الكون. وكان دواؤهم في منهاج صاحب الإسراء والمعراج. لو أصغوا وأنصتوا إليه لانحلت هذه المشاكل ولذهبت بينهم. كما أن قومنا من المسلمين لو أحسنوا الإصغاء إليه ما قدروهم عليهم ولا ضربوا بينهم البين ولا أوقعوهم في حالهم هذا. ولكن لمرسل محمد ومختار محمد ومنتخب محمد ومصطفي محمد الإله القوي القادر عناية بمحمد، والقلوب المتصلة بالنبي محمد والقائمة على منهجه، والأخبار التي في إسراء ومعراجه نهاية الكفار، نهاية تراك الصلاة،
نهاية أكلة الربا، نهاية الزناه، نهاية أهل الخمور والذين يستعملون المخدرات، نهاية أهل الفتنة بين الناس، نهاية الكذابين، نهاية المنتهكين للحرمات. أخبارها في الإسراء والمعراج، وهي المقبلة على الكل والكل محتاج إليها، وهي القاهرة لهم فوق رقاب الجميع. ثواب المصلين، ثواب المجاهدين، ثواب البارين، ثواب الواصلين للأرحام، ثواب المتصدقين في أخبار الإسراء والمعراج. وسيجنون ثمارها وسيشاهدون ويعاينون أخبارها ونتائجها. فما في الدنيا أخبار أعز من أخبار الإسراء والمعراج وأخبار صاحب الإسراء والمعراج. شغلنا بالاحتفال به، وشغل أحبابنا في الشرق والغرب بأحوال قلوبهم مع الله وإقامة الصلوات وتنفيذ الأوامر التي جاءت في الإسراء والمعراج وحسن تطبيقها. شغلنا عندنا بزيارة مثل زيارة النبي هود، وبإحياء ليلة نصف من شعبان، وبالاستعداد لرمضان، خير وأولى وأفضل وأجمل وأكمل وأحق وأرفق وأوفق وأوثق وأشرف وأعلى وأجل وأكمل وأحسن عائدة تعود علينا في الدنيا والبرزخ والآخرة. وماذا في الاشتغال بأخبارهم؟ ماذا في الاشتغال بما عندهم؟ لا هم آلهة ولا أرسلهم الإله ولا اختارهم، لكن هذا حبيب الإله. ربنا الله أرسل مصطفاه محمد بن عبد الله، فنحن في حماه نشرب إن شاء الله من حميه، تنظر عيوننا إلى محيه. اللهم إنه المحيي الأشرف الذي جاوز وهو في القالب الجسداني في عالم الدنيا سدرة المنتهى، وما من محيا لآدمي جاوز هذه السدرة، بل ولا جاوزها محيا جبريل ولا محيا ميكائيل ولا محيا إسرافيل ولا محيا عزرائيل، لكن محيا حبيبي جاوزه وارتفع فوقه، أشرف محيا. الويل لمن لا يراني يوم القيامة. قال صاحب هذا المحيا: شرف الله عيوننا وعيونكم، عين كل حاضر وسامع يا رب، بالنظر إلى هذه الطلعة الغراء والمحيا الأزهر في الدنيا يا رب، وعند الموت يا رب، في البرازخ يا رب، ويوم القيامة يا رب، في ظل العرش وتحت لواء الحمد وعلى الحوض المورود وعند المرور على الصراط وفي دار الكرامة، وفي دار الكرامة. فيا ربي متعنا برؤية سيدي وأجلي صدى القلب الكثير صداؤه. فيا ربي متعنا برؤية سيدي وأجلي صدى القلب الكثير صداؤه. وهيا هذه القلوب لتصدق معك وتخلص لوجهك وتتصل بصاحب الإسراء والمعراج اتصالا قويا تستقيم به على أقوى منهج بلا زيغ ولا اعوجاج، حتى نلقاك على خير حال وننال فوق الآمال ونشكر المرجع والمآب والمآل. يا ذا الإفضال يا جزيل النوال، اختم لنا رجب بخير، قبل علينا شعبان بخير، اجعلنا من خواص رمضان، واجعلها أشهر تظهر لنا فيها سر نصرتك العزيزة للنبي محمد، سر نصرك العزيز للنبي محمد، سر تأييدك الأكبر للنبي محمد. وأيدنا بذلك التأييد، وسددنا أتم التسديد، وادفع عنا كل سوء يا قريب يا حميد يا مجيد. يا الله يا الله يا الله يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين.